السلام عليكم البنات الميمات، كنتمناو تكونوا على خير وبخير وفي صحة جيدة إن شاء الله. موضوعنا اليوم هو موضوع السعال عند الأطفال أو عند البالغين حتى هما. كيف ما كتعرفوا حنا دابا في موسم الشتاء، يعني في فصل الشتاء والبرد. أغلبية الناس كتعاني من الكحة أو السعال. اليوم جيت نتقاسم معكم شي معلومات، يعني اللي اولا من تجربتي الخاصه، بحكم انني وعانيت بزاف من الكحه عند الاطفال. وجربت يعني عده اشياء، وغنتقاسم معكم يعني الاشياء اللي صراحه كتكون موجوده في كل بيت وعند كل غير حنا احيانا ما كنعكزوا اولا ما كنقدوش نديروها. وشي حوايج يعني اللي في متناول الجميع كيتباعوا حتى في الصيدليات. غير تبعيهم وصراحه غادي يعطيوك نتيجه هائله، والحمد لله. يعني غادي تهناي تماما من السعال اللي ملي كيكون في الوليدات كيمرضوا وكيمرضونا معاهم، يعني هما ما كينعسوش وكيخليوك حتى انت ما تنعسيش. المهم خليكم معايا، انا غادي نشرح لكم يعني حاجه بحاجه وغنحاول نختصر كيف ما ديما. اول حاجه غنبدا بها وهي كل شيء تقريبا عندنا هنا الامهات كيعطيوك، كيقولوا لك ما نقدروا نعطيوك لا دواء، ما نعطيوك والو للدراري قل من 3 سنين 3 سنوات. ما كيبغيو يعطيوك لا انتيبيوتيك لا والو، يعني كيقولوا لك خاصك تنيطوايلو بهذا سيروم فيزيولوجي. ومن بعد هذا الموش بيبي اللي كتنقي به الانف، كيف ما كتشوفوا انا عندي هنا دايره له حتى اللي باش كنبدل، يعني اللي كتبدلي بهم هادو الريوس. ومن بعد ملي كتنيطوايلو وكتجبدي داكشي يعني اللي كيكون عنده في الانف ديالو، كديري له هذه بيفالون، يعني كت ديريها له في النيف باش النيف ديالو كينشف. هذه اول حاجه، يعني انا كنصح بها الامهات ما يحيدوهاش ولو قبل من اي، يعني قبل ما تعطيه اي وجبه فطور او غداء او عشاء، تحاولي تنقيله، ولا قبل ما تعطيه اي رضاعه تنقيله مزيان الانف ديالو، لان داكشي اللي كيكون عنده في الانف كيمشي له مباشره للصدر، وهذا علاش الدري كيبقى يكح وكيتخنق. تاني حاجه انا غادي نوريها لكم دابا، وهي هاد البصله اللي انا صراحه صايبتها دابا من البارح. بعض المرات كنخليها، احيانا كنخليها حتى يومين ولا 3 ايام. هاد البصله هذه اللي يعني ملي كتديريها هنا فيها معلقه السكر وغطيتها، كتطلق هاد الماء صراحه مفيد جدا جدا جدا. هذا راه بحد ذاته انتيبيوتيك، يعني مضاد حيوي. تحاولي تعطيه معلقه في الصباح ومعلقه في الليل قبل ما ينعس. صراحه هائله، وعلاج يعني اسرع علاج يقدر يعاونكم باش يحيد ليه السعال. وتاني حاجه كيف ما كتشوفوا هي زريعه الكتان اولا غراندولا. كيف ما كتشوفوا هاد زريعه الكتان راكم كل شيء كيعرفها بانها هي براسها انتيبيوتيك وكتحيد حتى هي السعال. خصكم طحنوا على القياس اللي غادي تشربوا، يعني معلقه اولا زوج اللي غتشربوا في النهار، وحده في الصباح وحده في الليل، مع كاس ديال الحليب اولا كاس ديال الماء دافي. يعني خصكم تتبعوها، كتحيد حتى داكشي اللي كيكون في الصدر، كتخوي كل شيء وكتعطي نتيجه يعني اللي ما كتوقعاش. واخا تشربي احيانا السيرو اولا هذا ما كيدير لك والو، غير تبعوها وفريمون كتعطي نتيجه غزاله. يعني انا مادام كنشكر لكم هكا وكنعاود صراحه حاجه اللي مجرباها انا، كون ما جربتهاش ما غاديش نقول لكم. يعني وانا قلت لكم في الاول انا جبت لكم الحوايج اللي جربت، يعني الحوايج اللي مجربين. ثالث حاجه وهي العسل والحليب وسكينجبير. هذه صراحه الوصفه اللي كنقدر غير كنحس براسي الله غير بدا يضربني البرد، ولا يلاه كنحس براسي بديت كنكح شويه، كنمشي دغيه كنديرها كنشربها وكنلبس الحوايج وكنعس، يعني باش كتعرقي باش كتصبحي هي هذيك.
وهي حليب كندفيو، كنشدو كاسه هكا كندفيو. هنا درت قياس معلقه كبيره ديال سكينجبير ومعلقه ديال العسل. الناس اللي عندهم العسل الحر كنصحهم يديروا العسل الحر احسن حاجه، واللي ما عندهمش كيف ما انا دابا هاد الساعه كندير هذا العسل يعني اللي كيتباع في المحلات التجاريه. مهم كنشكركم بزاف على التتبع، وكنتمنى لكم اللي مريض كنتمنى له الشفاء العاجل ان شاء الله، واللي صحيح الله يدومها عليه نعمه صحه ما كايناش بحالها. وشكرا بزاف والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.